السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. جيت اليوم نشارك معكم كيكه بيضه واحده فقط، اللي هي كيكه اقتصاديه وهكا كتوجدوها في العشيه الكوتي ديالكم. يعني وانتم تشوفوا معنا طريقه التحضير وطريقه التزيين ان شاء الله. انتم معنا عندنا كاس من الزيت، اللي ما عندوش هذا الكاس يدير نصف كاس من كاس العنبه، كاس العنبه النصف ديالو. كاس من الحليب، كاس من السكر مساندة، سكر خاشن، بيضه، كيس من الفاني، كنخلطوا المقادير ديالنا حتى كيندمجوا. نضيف هنا كاس من الدقيق، نتوما بالكاس ديال العنبه ديروا كاس، وإلا شفتوها مازال شويه جاريه تزيدوا شويه ديال الدقيق. غنضيف الكاس الاخر، يعني نتوما غادي ديروا بالعبر ديال الكاس العنبه، غديروا كاس من كاس ديال الدقيق، نصف كاس من الزيت، نصف كاس من الحليب، نصف كاس من سكر سنيده الخاشن، يعني وبيضه واحده، وكيس من الفاني، وكيس ديال الخميره. البنات باش كنعرفوا الكيكه ديالنا بركه عليها واش ما جارياش ولا قاصحه، ملي كنبقاو نهزوها هكا كتبقى هابطه تلقى لنا الخيط ما كتقطع ليناش، هكا كنعرفوا الكيكه ديالنا راه هو هذاك ما جارياش وما قاصحاش. حيت الكيكه الا قصحناها بزاف كتجي مدقصه، ما كتجيش مفشفشه. نضيفوا هذا كيس من الخميره، المهم يا البنات ان شاء الله انا كما قلت لكم القناه ان شاء الله غادي تكون متنوعه، واهم حاجه في الطبخ اللي نبقى ندير وصفات بسيطه اللي موجوده في كل بيت واللي يقدر يديرها اي واحد. الفران عندي دايره الفران 180 درجه الحراره، شاعلها غير من التحت، صافي كطيب لنا في داك 20 دقيقه تقريبا كتكون واجده. هانتوما معنا غادي تشوفوا البنات. دابا غنشارك معكم نيسلي كراميل، غادي طريقه التحضير ديال نيسلي باش غادي نزينوا به الكيكه ديالنا ان شاء الله. عندي كاس سنيده وكاس الحليب ونصف معلقه من الزبده. غادي نديرو نصف كاس من
السكر الخشن غنديرو فوق البوطه حتى يذوب لنا، ونزيدو هذا النص تدريجيا، ومن بعد نضيفو الحليب ان شاء الله ونخلطو مزيان باش هذا الحليب هذا عندي سخون باش ما يسكر مناش السكر سنيده، باش ما تولي لناش قاصحه بحال الكراميل. وتا الا قدر الله ولات كراميل غير نقصوا البوطه وبقاو كتحركوا، راه غادي ترجع داك السنيده تذوب وغادي يجي نيسلي يعني زوين، كيجي رائع. ومن بعد كنستمروا في التحريك كما كتشوفوا البنات. من بعد ما وجدت لينا الكيكه ديالنا ووجد لينا نيسلي ديالنا والفريز باش نزينو، زدنا الفريز باش نزينو. اللي بغى يزيد دانون كيديروا من فوق الكيكه، بعد كيضيف عليه نيسلي. بالنسبه للنيسلي البنات فاش كنديروا سنيده وكتذوب لينا كنضيفوا عليها الزبده وكنضيفوا عليها الحليب يكون سخون باش ما تكرمل ليناش داك سنيده، باش ما توليش يعني حجره طوبه. كنزيدوا عليها الحليب سخون. والختوريه اللي بغيتوه عاقد راه كتخليو الحليب يغلي، كتخليو نيسلي يغلي وانت كتحرك. بغيتوه ما عاقدش بزاف، هو راه ملي كيكون سخون كيكون ما عاقدش، وملي كيبرد راه كيعقد. انا دابا نزين به، هو مازال ما باردش مزيان، مازال شويه جاري عندي، ولكن ملي غيبرد راه غادي يعقد. الا جاكم فيه شويه ديال الحبيبات ولا الحليب شويه بحال اللي محبب، تطحنوه ديروه في الطراب، تشعلوا عليه الطراب واحد شويه يطرب لكم نيسلي، وراه كيجي زوين بزاف. وان شاء الله الا بغيتو نيسلي بيض ان شاء الله نشاركو معكم. الا بغيتو كتبوا لي في الكومونتير وانا نشاركو معكم نيسلي ان شاء الله بيض. هاد النيسلي هذا كيجي زوين بزاف. انا ما نديرش الحليب، ما نديرش دانون كما قلت لكم، هو دانون كيعطي واحد المذاق زوين، لكن انا فضلت ما عنديش دانون دابا في الدار. انا الوصفات ديالي ان شاء الله في اي وصفه اللي كان عندي في الدار غادي نخدم به، يعني الوصفات ديالي كنفضل كيكونوا اقتصاديه وباش اي واحد يخدم باللي عنده في الدار. انا هذه البنات كنصحكم بها، ماشي ضروري غير ما كانش غير ما مشينا تقضينا وداكشي، لا، اي حاجه كانت عندك في الدار تقدري تخرجي منها كوتي لوليداتك، تقدري يعني انا هنايا راه ما خرجت لا تقديت لا حتى شي حاجه، خدمت باللي عندي في الدار. ان شاء الله ندخل الكيكه ديالي للثلاجه تبرد، ونيسلي نيت غادي يشد راسو عليها، ما يبقاش بحال هكا جاري. بالنسبه للبنات اللي في خوي اللي كانت عندك في الدار، سواء كان عندك البنان ولا اللي كان عندك في الدار كما قلت لك، ولا الفريز اللي كان تقدري تسوقي به بحال هكا، يعني كتجي واحد الكيكه رائعه زوينه.
الكيكه ديالنا كتجي على هذا الشكل. وملي كيكون عاقد كيعطي داك الخطوط زوين احسن افضل، لكن النص مخليتوش عقد. كنقدموا لكم كيك على هذا الشكل، كنتمنى تجربوها وتعجبكم وبصحه وراحه. وشكرا للمتتبعين ديالي، شكرا على الدعم ديالكم وعلى لي لايك ديالكم. الله يجازيكم بخير والله يحقق لكل واحد ما كيتمنى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته تعالى.